والسلام عليكم أعضاء المجموعة، كي دايرين؟ بخير، صحة لاباس؟ اللهم لك الحمد. أنا الدرايس باردوان سي عادل. ها هي الشاردوماري، الله يبارك. شوف تبارك الله قداش، شوف تبارك الله. متعوا لي ريوسكم مهاراتكم، ها انتوما طويرات تبارك الله. ها هي هاد الدوا ديال الكبدة هو هذا. متعوا لي الطويراتكم ما حد كاين، هاد الخير تبارك الله ما شاء الله. الاخرين باقي ما تفتحوا، هادو بنا نخليهم حتى المره اخرى ان شاء الله ونجيو لهم عاوتاني. يلا الله يهنيكم الاخوان، تحياتي لكم. بالنسبه للاخوان اللي ما عرفوش هادي التفاف، بالنسبه للاخوان اللي ما عارفينش طريقه الاستعمال ديال الشاردوماري، الاوراق ديالها كاين الفيديو لتحت قديم، غادي تشوفوا الطريقه. عندهم الاخوان كتحيدوا ليهم هادوك الشوكات، والباقي هما تيحلوه لراسهم.